اخلط القرنفل والليمون على الريق وضعه في هذا المكان واستعد شبابك ولن تستغنى عنها طيلة حياتك. وشاهد ما الذي سيحدث لك بعد 7 أيام حتى لو كنت تبلغ من العمر 80 سنة. مفاجأة صحية ستغير حياتك. ولكن قبل أن نبدأ يجب أن نوجه هذه الأسئلة للمتابعين: هل أنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري وخصوصا مصابين النوع الثاني؟ وماذا عن أمراض القلب والشرايين؟ وهل تعاني من التهابات الكبد أو حصوات الكلى؟ وهل تعاني من مشاكل في القولون والمعدة؟ وماذا عن انتفاخ البطن؟ وهل تعاني من أمراض الجهاز التنفسي كالربو والحساسية أو ضيق التنفس؟ وماذا عن مشكلة حب الشباب وتساقط الشعر أو التهابات في المفاصل وهشاشة العظام وآلام الأسنان؟ وإذا كنت ترغب في التخلص من الوزن الزائد وإزالة الكرش فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على طرق علاج كل هذه الأمراض فقط بمكون واحد وهو القرنفل والليمون. فكيف يمكن أن يحدث ذلك؟ ولكن قبل أن نبدأ وفضلا وليس أمرا صلي على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل أو الليمون ولو لمرة واحدة اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. فوائد القرنفل على الريق سيقضي على كل هذه الأمراض في جسمك. اليوم سنتحدث عن القرنفل. فالقرنفل له العديد من الفوائد الصحية المختلفة، هذا معروف، لكن ماذا تعرف عن فوائد القرنفل على الريق؟ وهل تختلف عن فوائده عند تناوله في أي وقت من اليوم؟ فوائد القرنفل على الريق: الفوائد التي يجنيها الإنسان من خلال استخدامه للقرنفل في أي وقت لا تختلف كثيرا عن فوائد تناوله على الريق، ولكن عند تناول القرنفل على الريق تكون الفائدة مضاعفة، وسنعرض عليكم الآن هذه الفوائد، وأيضا سنذكر أفضل طريقة للاستخدام في نهاية هذا الفيديو. أولا يمنحها لنا تناول القرنفل على الريق تخفيف الحموضة. يساعد القرنفل في تعزيز الهضم الجيد وتحسين امتصاص العناصر الغذائية بالجسم، ويساعد على منع الحموضة، وله تأثير طارد للغازات من القولون. وللحصول على هذه الفوائد ينصح بمضغ حبة إلى حبتين من القرنفل على الريق، حيث سيؤدي إلى شعور بالراحة الفورية. كما يمكن تناول القرنفل مع حبة الهيل للمساعدة في تقليل مشكلة الحموضة إن كنت تعاني من مشكلة الحموضة بشكل كبير في المعدة. ثانيا إنعاش رائحة الفم. يساعد مضغ القرنفل على الريق في إنعاش رائحة الفم بعد الاستيقاظ والتخلص من الرائحة الكريهة، كما أن للقرنفل خصائص مضادة للبكتيريا واللويحات، وبالتالي فإن شطف الفم بالقرنفل سوف يضمن الحفاظ على صحة الفم ونظافته. تخفيف آلام الأسنان. من أهم فوائد مضغ القرنفل على الريق أو في أي وقت أنت تشعر بالألم يتم مضغ القرنفل بالأسنان السليمة ليصل المفعول لمكان الألم. كما يمكن طحن القرنفل ووضعه في مكان الألم مباشرة. ويجب العلم أن القرنفل لا يعالج مشكلة تسوس الأسنان، بل هو يسكن الآلام لفترة محددة، لذلك يجب مراجعة الطبيب لعلاج المشكلة قطعا، وعدم الاستمرار في مضغ القرنفل لأن زيادته عن الحد تتسبب في النزيف والحساسية. يصاب العديد من الأشخاص بالغثيان الصباحي، وهي مشكلة صحية شائعة يمكن أن تنتج عن العادات الغذائية الخاطئة أو الإصابة ببعض الأمراض، ويمكن علاجها مؤقتا بمضغ القرنفل على الريق، مما يجعله يخفف بشكل واضح إلى أن تذهب إلى الطبيب. ويعد القرنفل كذلك من الأعشاب التي تدعم صحة الجهاز المناعي، وذلك لأنه يزيد من كميات خلايا الدم البيضاء في الجسم، وبالتالي تحسين القدرة على محاربة الالتهابات. كما أن القرنفل يحتوي على نسبة عالية وجيدة من فيتامين سي الذي يساعد على مقاومة العدوى التي تهاجم الجسم، وبالأخص الزكام والسعال. ويمكنك أخذ ملعقة عسل مع ملعقة صغيرة من القرنفل المطحون وأكلها، وقل وداعا للسعال. ويقوم العديد من الأشخاص باستخدام القرنفل من أجل التقليل من مشكلة تقرحات المعدة، حيث تعود فائدة القرنفل في ذلك من خلال دوره في زيادة سماكة المخاط الذي يحمي جدار المعدة، مما يقلل من مشكلات التقرحات بشكل فوري. لكن يجب الانتباه والتحذر. يتفاعل القرنفل مع بعض الأدوية المتناولة لتخثر الدم، وبالتالي عليك تجنب تناوله في حال كنت تتناول هذه الأدوية. ويسبب استخدام القرنفل انخفاض حاد في مستويات السكر في الدم، الأمر الذي يقلق معظم الأشخاص المصابين بمرض السكري، فيجب الانتباه. أما عن من يأكل القرنفل بسبب ألم في الأسنان فيجب أن ينتبه أيضا، لأن فرص الإصابة بالنزيف في حال الإفراط في تناول القرنفل واردة جدا لدى بعض الأشخاص، فلذلك يجب
يجب عليك فقط أكل القرنفل لتسكين ألم الأسنان إلى أن تذهب إلى الطبيب في صباح اليوم التالي. وأما عن استخدام القرنفل فيمكنك إذا كنت تعاني من مشكلة تقرحات المعدة بشكل كبير فيمكنك أخذ ملعقة صغيرة من القرنفل المطحون ثم تقوم بوضعها في كأس ماء مغلي، ولا تقم بغلي القرنفل، فقط خذ كأس من الماء المغلي ثم قم بوضع ملعقة صغيرة من القرنفل المطحون ثم اتركه لمدة 10 دقائق إلى أن يصبح الماء لونه أحمر تقريبا مثل لون القرنفل، ثم قم بتصفيته وشربه لمدة 7 أيام بمقدار كأس واحد يوميا على الريق. خلط القرنفل والليمون يصنع المعجزات، هذا ما سيحصل للجسم، لن تتوقع النتيجة. في هذا الجزء من الفيديو قررنا أن نحضر لكم وصفة صغيرة لا تكلف شيء ولكن مفعولها كبير ونحتاجها دوما، وربما الأغلب لا يعلمها رغم أنها متواجدة في كل منزل، رخيصة الثمن، مفعولها مذهل على الصحة. إذا كنت مصابا بالزكام أو نزلات البرد أو ألما في الصدر خصوصا مع هذا الوباء المنتشر فأنت بحاجة إلى هذه الوصفة من الآن، يجب أن تنتظم في تناولها، فهي واقية للجسم ومفيدة للصحة العامة، سواء كنت صحيح لا تشكو من الأمراض أو كنت مصاب بمرض مزمن مثل السكري أو الكوليسترول أو ضغط الدم وأمراض القلب أو التهابات الكبد أو حصوات الكلى أو العقم خصوصا للرجال والنساء، فهذه وصفة ممتازة لك وستحميك من كل هذه الأمراض. هذه الوصفة تتكون من مكونين فقط هما القرنفل والليمون، لكن يختلف الأمر في طريقة الاستخدام. سنأخذ حبة من الليمون نقوم بعصرها في كأس مع إضافة نصف كوب من الماء المغلي، ومن ثم نقوم بإضافة 3 حبات من القرنفل، ثم نترك الكأس جانبا ومن ثم تغطيته ليلا، ثم نذهب إلى النوم لمدة 8 ساعات. وعندما تستيقظ في الصباح تقوم بتصفية المشروب من حبات القرنفل، ثم تقوم بوضع ملعقة من عسل النحل وتشرب هذا المزيج. وكما أن القرنفل من الأعشاب الطبية المفيدة لصحة الإنسان ويتميز بالاستخدامات العلاجية والوقائية، ويرجع ذلك بسبب محتواه العالي من العناصر الغذائية الضرورية للجسم. ولكن ماذا يحدث للجسم عند تناول هذه الوصفة؟ ينقي الجسم من السموم، لأن الاعتماد على هذه الوصفة لتنقية الجسم من السموم ممتاز، لأنها تساعدك على تنظيف الكلى والجهاز الهضمي والكبد والغدد الليمفاوية. ومن الجدير بالذكر أن هذا المزيج يقوي المناعة بشكل عجيب، لأن القرنفل يتميز بخصائص مضادة للبكتيريا والفيروسات والفطريات، وإضافة الليمون إليه يعطيه نسبة عالية من فيتامين سي الذي يساعد على تقوية الجهاز المناعي وتعزز قدرة الجسم على مكافحة العدوى. ويلعب هذا المشروب دور ممتاز في تسكين آلام البطن وتطهيرها من البكتيريا الضارة، ويرجع السبب إلى محتواها العالي من مضادات الأكسدة التي تساهم في تخفيف التهاب الأمعاء وتهيج القولون. وفي بعض الأحيان نستيقظ صباحا ونجد أن شهية الطعام لدينا مسدودة، لا نستطيع حتى تناول وجبة الإفطار في الصباح، فيكفي أن نشرب هذا المحلول ونشعر بتحسن ورجوع الشهية بالتدريج بعد أيام من تناول هذا المزيج. وكما يساعد أيضا هذا المشروب على فقدان الوزن، لأن مضادات الأكسدة الموجودة فيه تساهم في رفع معدل حرق الدهون المتراكمة في الجسم. ولكن للاستفادة من هذا المزيج لإزالة الكرش وحرق الدهون يجب ألا تقوم بتحليته بالسكر الأبيض أو العسل، رغم أن طعمه سيكون مر، ولكن لا تقوم بتحليته حتى لا يكتسب سعرات حرارية إضافية. ومع العلم أن هذا المشروب ليس للشراب فقط، فيمكن أن نأخذ هذا المزيج ونضع به قطعة من القطن النقي ونقوم بتدليك البشرة للأشخاص الذين يعانون من حساسية الجلد، فقط قم بتمريره على الوجه، فهذا المزيج يساعد على تنظيف المسام في الجلد من الشوائب العالقة به، ما يجعل البشرة أكثر نضارة وحيوية. ويستحب كذلك مضمضة الفم بهذا المشروب. من العادات الصحية التي تقلل من فرص الإصابة بتسوس الأسنان والتهابات اللثة شرب القرنفل مع الليمون، يساعد في التخلص من رائحة النفس الكريهة في الصباح عن طريق مكافحة البكتيريا الفموية، فقم بالمضمضة وسترى تحسن ممتاز في الأيام المقبلة. كم من مرة نشرب القرنفل مع الليمون في الأسبوع؟ نشرب القرنفل مع الليمون 3 مرات في الأسبوع، ولا يجب تناوله يوميا، لأن تناوله يوميا يجب أن يكون له تأثير سلبي على صحة الجسم، مثل ارتفاع ضغط الدم لمن يعاني من ضغط الدم المرتفع، ويسبب بعض المشاكل إذا قمت بالإكثار من تناوله. لذلك يجب علينا الاعتدال في تناول طعامنا حتى لو كان مفيد، لأن الشيء إذا زاد عن حده سوف ينقلب ضده. وهذا كان كل ما لدينا اليوم، شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.